بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مع وصفة رزان اليوم راح نديرو غاتو على نواد كوكو. دونك هاد الغاتو على نواد كوكو ما يحتاج مقادير بزاف، يحتاج مقادير قليله وسهل التحضير، معناه ينجمو المبتدئات ينجمو يديروه فاسيلمون. دونك حضرت مسبقا هاد البلا اللي راح ندير فيه. الطول تاعو 30 سنتيم على 25 سنتيم عرض، دونك 30 على 25 سنتيم. الكاطو هذا ما يجيش عالي بزاف، دونك هذا البلاطو راح يكفي وزياده، واللي تبغي ديره اقل من هكا في ليبيسور تنجم تكبر البلاطو اكثر من هكا. دونك نحتاجو المقادير التاليه. عندنا بيضه كامله، صفار وبياض بطبيعه الحال، بيضه كامله. عندنا 80 غرام سكر، 80 غرام سكر. عندنا علبه تاع فاني، ساشي ان ساشي فاني. عندنا علبه تاع ياغورت الذوق اللي تحبوه. عندنا 60 غرام، نوزنو 60 غرام زيت، 60 غرام زيت. عندنا 125 غرام فرينه، 125 غرام فرينه، وعلبه تاع خميره كيماويه، وقرص ملح بطبيعه الحال. اذا بيضه، 80 غرام سكر، علبه تاع فانيلا، علبه تاع ياغورت، 60 غرام زيت، 125 غرام فرينه، وعلبه تاع خميره كيماويه، وقرص ملح. تحضير سهل، تحضير يشبه التحضير تاع اون جينواز و بيان بيسكوي عادي. دونك نبداو في التحضير. راح نحل البيضه كامله. نضيف عليها السكر، نضيف عليها لافاني، ونخلط بالباتور. القدر هذا كافي. راح نشوفوا بلي الحجم ضاعف تاع الحبه تاع البيض، ضاعف اكيد، وبيض اللون تاعه بيض بالمفعول تاع السكر. راح نضيف علبه تاع ياغورت،
ونضيف الزيت. ونضيفو الفرينة مع الخميرة الكيماوية. الفرينة طبيعة الحال يعني غليتها، خصني نغلي فقط الخميرة. مع قرصة تاع الملح ما نساوهاش. نتحصلوا على الخليط هذا القوام هذا. القوام يكون خفيف شويه. فوالا دونك رايحه نفرغه في بلاطو تاعي، وراني محضره ديجا الفور تاعي بريشوفي على 180 دوغري. شعل الفور تاعي 180 درجه مسخناته مسبقا. رايحه ندير لاباط تاعي لاباري تاعي نفرغه في البلاطو وندخله في الفور حتى يحمر. ولكن قبل ما ندخله في الفور رايحه ندير، وهذه هي حاجه مليحه في لا بريباراسيون تاع الكاطو هذا، رايحه ندير تزيين قبل ما يطيب. تزيين قبل ما يطيب. التزيين شنو يطلب لنا؟ ما يطلب لناش صالح كبر، يطلب لنا 70 غرام نواه كوكو و50 غرام سكر. 70 غرام نواه كوكو و50 غرام سكر. 50 غرام حوالي 2 مغارف معمرين تاع سكر، 2 مغارف كبار بيان سور معمرين تاع سكر، وحبه بيض. حبه بيض نخلطو كلشي في رحبه. سبعين غرام عفوا طالع. دونك 70 غرام تاع نواه كوكو و50 غرام تاع سكر، نزيدو لهم حبه بيض. حبه بيض كامله بطبيعه الحال، ونخلط كلشي مع بعض. الفور تاعي كيما قلت لكم راني شعلاتو على 180 درجه، راه يسخن، راه واجد نورمالمون راه سخون على 180 درجه. نتحصلوا على هذا الخليط، ماشي عجينه وماشي ناشفه بزاف، شويه. دونك راح نحط الخليط تاعي هنايا في البلاط تاعي كيما قلنا.
نحاول نسوي لها الوجه تاعها في البلا باش يكون على نفس السمك. راح نسوي لها الوجه تاعو ونعاودو نتلاقاو. اذا عاودت وليت معكم من بعد ما حطيت لاباغي تاعي، معناها الميلونج تاعي حطيته في بلا، وجيت حضرت معكم التزيين تاع لا نوا دو كوكو والسكر والبيض. حطيته، حاولت نحطه حطيته على الوجه تاع لاباغي تاعي، على الوجه تاع لو ميلونج بالطريقه هذه. سويت له الوجه تاعه بقدر الامكان. دروك نحطه في الفوغ، ندخله الفوغ يطيب على 180 درجه. قلنا بون طياب كل وحده تعرف الفوغ تاعها كي داير، مي طياب باين، معناه نخلوه حتى كي يحمر لنا شويه نخرجوه، معناه راه طيب. دونك نحطه في الفوغ ونعاودو نتلاقاو مره اخرى. نعاود نولي معكم من مور لي الكاطو تاعي طاب، داري ابوبري من 15 حتى ل 16 دقيقه في الفوغ. راني خرجته، راكم تشوفوا الطياب تاعو كي داير، يخرج ما شاء الله. دونك رايحين نتلاقاو من بعد باش نقدم لكم بالشكل النهائي تاعو. اذا نعاود نولي معكم من مور لي طاب الكاطو تاعي، لو بسكوي تاعي قلعته من البلا تاعو وقطعته وزينته بالناباج وشوكولا من فوق. هاونا الشكل النهائي تاع الكاطو تاعنا تاع اليوم. دونك كيما قلت لكم نهار الاول، كيما قلت لكم افون قبل ما نبدا نوجد فيه، قلت لكم ما يجيش عالي بزاف، ليبيسور تاعو ما يجيش عالي بزاف. البنه ما شاء الله، والشكل تاني الله يبارك. نتمنى الوصفه تاعنا تاع اليوم تكون عجبتكم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى، ودعموني بلايكات تاعكم واشتركوا في القناه تاعي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.